ربنا يخليك ويسعدك. انا دايما حاسه كمان ان انت من وانت صغير فيك الملكه دي، ملكه انك تشوف طريقك بوضوح، وانك ما تختلطش يعني او ما تنصعش للنورم اللي حواليك اللي هو ماشي كده يعني بالزق. يعني بحس ان وانت صغير طريقك كان واضح قدامك، حتى لو انت لسه صغير ومش مدرك قوي ان فعلا هو ده الطريق. انما اللي انت قلته ده كله عظيم، وده بيأكد انه الرسالة اللي انا جاية لك بيها انك انت فعلا بتعمل فرق مع الناس رهيب. وتعالى اوري لك حاجة تانية. عمرك تخيلت ان الاغنيه اللي كلنا تربينا عليها دي هتتغنى ليك وبيك وبصورك وليك شخصيا؟ من صغري لا، يعني من صغري لا، بس هي الناس ما تعرفش قد ايه الواحد بيبقى مبسوط وانا نازل العب مع منتخب. شرف لاي حد نلبس تيشرت المنتخب، ببقى مبسوطه وانا مع اللعيبه. خلاص احنا مع بعض من 10 سنين تقريبا معظمنا. بيبقى تقريبا احلى احساس في الدنيا لما بنكسب ماتش المنتخب، ونحس ان احنا عملنا حاجه كويسه. انا بالنسبه لي اننا نصعد كاس عالم بعد الفتره دي كلها كان تقريبا اهم ماتش انا لعبته، وكان الاجواء نفسها اصلا الناس حواليك والشعب والناس في الاستاد والشعب المصري كله فرحان. حاجه ما تتوصفش يعني. طبعا الحمد لله، ربنا ينعم عليك ويزيدك يا ابن الحبيب. محمد صلاح، محمد صلاح والدموع، محمد صلاح، محمد صلاح، يا رب يا رب يا صلاح. وابا الله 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 يا بلد الله، الله يا بلد الله، الله يا بلد الله، الله يا بلد الله، الله اكبر، الله اكبر. عايز يتلجم حلو على شمال، يلا يا سيدي ارضيه وهي وهوبا الله الله يا صلاح الله.